TikTok, your getaway to the past. مين فينا ما شافش فيلم لديزني طول حياته ولو فيلم واحد؟ لكن يا ترى عالم ديزني كان بسعادة وجمال أفلامه؟ ده اللي هنعرفه النهاردة. اتولد والت ديزني في 5 ديسمبر 1901 ميلادي. والده إلياس ديزني مزارع من أصول أيرلندية، وأمه السيدة فلورا معلمة من أصول ألمانية، وهو الابن الرابع من 5 أبناء. كانوا عايشين في مزرعة قريبة من المحيط، وزي ما قال ديزني في أحد لقاءاته إنها كانت أسعد أيام حياته عشان ما كانش بيساعد أهله في أعمال المزرعة لسنه الصغير، وهناك اتولد حبه وشغفه بالقطارات. لكن انتهت الأيام الحلوة لديزني لما اتصاب والده بالحمى التيفودية، واضطروا يبيعوا المزرعة وينتقلوا لمنزل مؤجر. وفي المدرسة اتعرف على صديق من عيلة بتحب المسرح، وقدم والت إلى عالم الاستعراض المسرحي والصور المتحركة، وبدأ يقضي وقت أطول في منزل صديقه بدل من منزل عيلته. ده غير حضوره ندوات وعروض فنية كل سبت، وكان بيساعد والده في توزيع الجرائد، فأهمل دراسته. واشتغل ديزني رسام كاريكاتيري في جريدة معهده خلال سنوات دراسته، وتميزت رسوماته الهزلية بالطابع الوطني السياسي. وفي عام 1919 بدأ ديزني مسيرته المهنية في مجال الرسوم المتحركة، واشتغل في أحد الاستوديوهات الفنية، وتخصص ديزني في إنشاء إعلانات للصحف والمجلات ودور السينما. وهناك اتعرف على رسام آخر يدعى أبيوريكس، وبدأوا بإنشاء تجارتهم الخاصة في عام 1920، وأنشأوا شركة يوريكس ديزني لتجارة الأعمال الفنية، ولكن كان مصيرها الإغلاق لعدم وجود عملاء. وبعد قضاء عامين في شركة الدعاية، ظن ديزني إنه اكتسب الخبرة الكافية لبدء تجارته الخاصة، وأسس مع صديقه فريد هارمان عام 1922 شركة لاف أوجرامز للأفلام، وكانت متخصصة في صناعة أفلام الرسوم المتحركة القصيرة، وأعمالها الستة الأولى كانت ناجحة، وأكسبت الاستوديو ورسومات ديزني شهرة واسعة. وافتتح ديزني الاستوديو الخاص بيه، لكن معرفش يوظف الفلوس كويس، فانتهى الاستوديو بالإفلاس. وهنا قرر ديزني ينتقل إلى مركز صناعة السينما المزدهرة هوليوود، وقرر ترك مجال الرسوم المتحركة عشان يكون مخرج أفلام واقعية، لكن محاولاته باءت بالفشل، فقرر يجرب حظه مرة تانية في الرسوم المتحركة. وهنا قابل أخوه روبي وأقنعه بتولي مسؤولية الإدارة المالية للاستوديو الخاص به، وكانت دي بداية استوديو الإخوة ديزني. بدأ ديزني بالبحث عن موزع لأفلامه، إلى أن وافقت موزعة تدعى مارغريت وينكلر بالعمل معه، وبدأ ديزني بعمل الرسوم المتحركة بنفسه وإخراج مشاهد حية، في حين تولى أخوه روبي دور غير مألوف عليه وقام بدور المصور. فبدأوا بإنتاج سلسلة أفلام كوميدية قصيرة عن فيلم أليس في بلاد العجائب، وحقق نجاح كبير وشهرة واسعة. واتفق ديزني مع الرسام أبيوريكس، وقاموا بإنتاج شخصية أوزوالد، ولكنه خسر حقوق ملكيتها ورسامي الشخصية لصالح استوديو آخر. لذلك قرر ديزني ابتكار شخصية جديدة، وهي شخصية ميكي ماوس، وقال البعض أنها مشابهة لشخصية أوزوالد، ولكن باختلاف في شكل الأذن فقط، فشكوا في حقوق ملكية أوزوالد هل هي لديزني أم لصديقه الرسام يوريكس. ولكن في الواقع ان هما الاتنين شاركوا في بناء شخصية أوزوالد، وكان اول ظهور لميكي ماوس عام 1928 في فيلم صامت اسمه بلين كريزي، طائرة المجنونة. ولكن الافلام الصامتة لميكي ماوس معجبتش الموزعين، فابتكر ديزني فيلم صوتي اسمه ستيم بوت ويلي، المركب البخاري ويلي، وحقق الفيلم نجاح منقطع النظير، وتحولت كل افلام ديزني لافلام صوتية، وكان ديزني هو اللي بيقوم بشخصية ميكي ماوس بنفسه. وبسبب النجاح العظيم كافأت عصبة الأمم المتحدة ديزني بميدالية ذهبية، وأعلنت ميكي ماوس رمزا دوليا للنوايا الحسنة، وامتلأت الأسواق بألعاب على شكل شخصيات ميكي ماوس. وإلى جانب ميكي ماوس أطلق ديزني سلسلة أفلام موسيقية جديدة باسم سيلي سيمفوني، السيمفونية السخيفة، وقام برسم السلسلة وتحريكها بالكامل يوريكس. لكن يوريكس سئم من وضع التبعية في الاستوديو، على الرغم من انه قام بمعظم العمل، فترك ديزني وقام بافتتاح استوديو خاص بيه، واصبح يهدد هيمنة ديزني على سوق الرسوم المتحركة. لكن ديزني فازت باول اوسكار ليها عام 1932 ميلادي عن فيلم ورود واشجار،
وهو أول فيلم كرتوني ملون لديزني. وعلى الرغم من شهرة ديزني إلا أن إيرادات أفلامه ما كانتش بتكفي إنتاج ديزني، فقرر ينتج فيلم طويل عن شخصية سنو وايت. وانتشر الخبر في الوسط الفني واعتبروا الجميع جنون ديزني اللي هيدمر الاستوديو كليا. وحاول أخوه وزوجته صرفه عن الفكرة لكنه أصر على تنفيذها، واستمر إنتاج الفيلم لمدة 2.5 عام، واقترض من البنك الأمريكي لإنهاء إنتاج الفيلم، فكانت تكلفته الكلية حوالي $1.5 مليون. وعرض الفيلم عام 1937 واستقبله الجميع بحفاوة، وبلغت إيراداته ل$8 مليون. وتمكن ديزني من افتتاح استوديوهات جديدة له. لكن لما تم إنشاء نقابة لرسامين الكاريكاتير رفض ديزني الاعتراف بيها وما سمحش لموظفينه بالانتساب ليها، فأضربوا عن العمل لأن ديزني لم يعطهم حقوقهم من أرباح فيلم سنو وايت، على الرغم من أن موظفين ديزني كانوا الأعلى راتب في مجال الرسوم المتحركة في الوقت ده. لذلك لم يسامحهم على هذا الإضراب، وقام بطرد بعضهم بعد ضغط الرأي العام والدائنين عليه بالانضمام للنقابة. ولما دخلت أمريكا الحرب العالمية الثانية تعاونت استوديوهات ديزني مع الحكومة بشكل وثيق، وقامت بإنتاج أفلام تعليمية وتدريبات عسكرية تهدف لرفع الروح المعنوية للقوات الحربية. لكن بسبب بعض المشاكل المالية توقفت ديزني عن إنتاج الأفلام الطويلة واكتفت بالأفلام القصيرة فقط. وبعد انتهاء الحرب اتغير الذوق الأمريكي وما عادش فيه اهتمام بالأفلام القصيرة، وأصبح الجميع يرغب بالأفلام الطويلة فقط. وتزامن ده مع تعافي الاستوديو ماديا عام 1950، فأنتج ديزني أفلام طويلة جديدة، أولها فيلم سندريلا، يليها أليس في بلاد العجائب وبيتر بان. وفي عام 1952 بدأ ديزني بمحاولة إنشاء مدينة ملاهي خاصة، وأنشأ فرع خاص في الشركة للاهتمام بشؤون ديزني لاند فقط والإشراف على بنائها. وشاركت ديزني في مجالات أخرى لصناعة الترفيه، فكان فيلم جزيرة الكنز أول فيلم واقعي حقيقي للشركة. وأدركت شركة ديزني مبكرا أهمية التلفاز فأنتجوا برامج تلفزيونية أيضا. وبسبب التوسع الكبير في مجالات صناعة الترفيه قل اهتمام ديزني بقسم الرسوم المتحركة، وأوكل مهامه إلى رساميه الذين أطلق عليهم اسم العجائز ال9، وأنتجوا العديد من الأفلام الناجحة مثل النبيلة والشارد والأميرة النائمة والسيف العجيب. وتوفي والت ديزني في ديسمبر 1966 بسبب إصابته بسرطان الرئة عن عمر يناهز 65 عاما، تاركا خلفه كنزا من الرسوم المتحركة. ولا يمكن لأحد أن ينكر دوره في صناعة الرسوم المتحركة، فقد كان الأول باستخدام عدة ابتكارات فنية في سينما الرسوم المتحركة مثل الأصوات والألوان والكاميرا متعددة الوظائف، وهو الذي استطاع أن يحول الرسوم المتحركة المهملة إلى شكل من أشكال الفنون المتطورة. كما حصدت الكثير من أفلامه على جوائز الأوسكار، وحصل على الجائزة الشرفية للأوسكار عن شخصية ميكي ماوس. إلى هنا تنتهي رحلتنا في عالم ديزني. ولو استمتعتوا بالرحلة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وخليكم فاكرين إن لولا الماضي لما كنت لتكون هنا. أشوفكم في رحلة زمنية جديدة الأسبوع الجاي. مع السلامة.